السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ان شاء الله اليوم غادي نقدم واحد الحساء للتصدي للوباء. عندنا شويه ديال الابزار، شويه ديال الكركم، شويه ديال السكينجبير، شويه ديال الكمون والملح حسب الذوق، وفصوص ديال الثومه مقشره. كنعملو طنجره كنعملو فيها الماء، وكنضيفو شويه ديال زيت الزيتون، وكنصبو هادوك التوابل اللي قلت: الثومه، الملح حسب الذوق، الكركم، الكمون، الابزار والسكنجبير او الزنجبيل. كنخلوهم كيطيبوا شويه. عندنا حبيبات ديال الحلبه، هذه مطحونه ما درتهاش مطحونه. اللي بغاها مطحونه كيدير شويه، واللي ما بغاش مطحونه كيدير الحبيبات. هذا السميد باش دورت هذيك الحساء. ممكن تضيفوا سميد ديال الشعير او ديال الذره او اي حاجه اللي موجود في الدار، او الطحين. كنتسنى الماء حتى كيغلى، وكنصب السميد وكنحرك وكنخليها كطيب. هادوك الحبيبات ديال الحلبه يلا غادي نضيفهم حيت ما درتهمش في الاول. يلا غنلوحهم دابا. اختارت بزاف، دابا غنزيد ليها الماء حتى يولي القوام ديالها ديال الحساء، ونستناها على ما طيب شويه، وغادي ننزلها. ها هي الحساء ديالنا بالصحه والراحه. شكرا لكم على التعاليق الجميله، شكرا لكم على المشاهدات، شكرا لكم على اللايكات. كنتمنى تزيدوا تدعموني باللايك وبالاشتراك، فضلا وليس امرا، بالصحه والراحه. وكنتمنى الشفاء للجميع، ويا ربي ترفع علينا هذا الوباء، وان شاء الله اللي شربها يتغطى وغادي يكون بخير وعلى خير. ديريكت يشربها ويتغطى الواحد وينعس، وراه الله غادي يجيب الشفاء. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.